السلام عليكم البنات، السلام عليكم متتبعينا. مرحبا بكم على قناة شمس الضحى مود الخاصة بالاكسسوارات والحلي النسائية. نتمنى من الناس اللي عاد التحقوا بالقناة يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بكاع الجديد ديالنا. مرحبا البنات، فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنبداو معكم اول عرض من عروض العيد الكبير. غادي نبداو بعروض في ثلاث هاد السيمانه ان شاء الله. غادي يكون معنا دي بروموسيون، تخفيضات في تقريبا في كاع لي زارتيكل. في اليوم ان شاء الله غادي نلونسيو واحد التخفيض في لي سوطوار. غادي نبداو هاد الموديل الاول ديال السوطوار اللي هو بلدي. فيه هنايا هاد البوندونتيف على شكل تقريبا مصحف منبت بالحجيرات، فيه الاحمر والخضر، حجيرات بالاحمر والخضر. وهذا الموتيف هنايا فهذا الثمن ديالو غادي يكون 190 درهم واليو ديال 230. تيجي هكا دايره لها. نمشيو للموديل الثاني. هذا الموديل هذا اللي هو رويمي وكذلك يلاقي المناسبات، فنقدروا اننا نلبسوه مع الكسيوات، كذلك نقدروا نلبسوه في شي حضره. فيها التموج ديال الالوان، فيه دي بول ارجونتي دوري برونز، وفيه هاد البوندونتيف على شكل تاج. سلسله وحده من هنا هابطه 4 سنسلات، كيجي بحال هاد الشكل. الثمن ديالو كيبقى ب 210 واليو ديال 250. نمشيو لموديل اخر. كاين هذا الموديل هذا مختلف عليه واحد شويه، نزل هنايا بثلاثه ديال السنسلات، وهنايا فيه هاد زبيبيقه واليو ديال التاج، فيه هادي بحال شكل شبريضه. هادو من البلاكيور الممتاز، فما كيطرى لهم حتى شي حاجه وكيجيو هائلين، كيجيو زوينين سيرتو مع العصري، سيرتو مع اللون ديال السومو. فكذلك هذا كيبقى ب 210 واليو ديال 250. نمشيو لدوطخ موديل ديال لي سوطوار. فكاين هاد السوطوار هذا لي اون سول بياس، هابط هنايا بسنسله سامبل وسنسله فيها الحجيرات خضرين وكغونا كيفرقوا بيناتهم دي بول دوغي. كاين هاد الموتيف ديال الرياله مزوق مشبك، وعاود هابط بجوج سنسلات فيهم جوج من الحجيرات. فهذا بلدي كيجينا اكسري مع التكاشط. الثمن ديالو غادي يبقى 190 واليو ديال 230. كاين موديل اخر، كاين هذا الموديل هذا
اللي فيه 3 بياس، فيه غورميت، حلقات وسطوار. هذه هي لا غورميت، فيها هذه على شكل وريضه مشبكه، الحجيرات خضر غرونو كتنتهي هنا بخميسه. هادو هما لي بول ديالها، لي بوكل بلوتو. وهذه هي السنيسله ديالنا اولا السوطوار، حتى هو نفس الموديل مع هذاك السوطوار اللي بوحديتو. هابط هنا بدو شين، وحده سامبل وحده فيها الحجارات، في ديك الوريضه، في دو شين فيهم بجوج الحجارات. الثمن ديال هذا هو 200 درهم اوليو ديال 250. نمشيو لموديل اخر من هذا الموديل هذا، حتى هو 3 بياس من الموتيف اللي فيه على شكل رياله. كنبداو بهاد لا غورميت، فيه هنايا الحجارات بفاغ مفتوح بحال المخدر، وبيناتهم واحد الحجره كرينه. كذلك كينتهي بالخميسه. هادو هما الحلقات ديالنا، جوج ديال الريالات الحجارات. وهذا هو السوطوار، غير هو نازل هذا فيه هذا غير على شكل واحد، ومن نازله فيه ديك الرياله بحال شكل بوندونتيف. الثمن ديال هذا حتى هو 200 درهم اوليو ديال 250. فكنذكر انه طيله هذا الاسبوع حتى العيد ان شاء الله غادي يكونوا عندنا عروض، يكونوا دي بروموسيون. نمشيو لموديلات اخرين ديال لي سوطوار. نبداو بهذا السوطوار هذا، حتى هو كيلقنا مع الرومي ومع البلدين. في هاد الحجارات هنايا بحال الحجارات ديال الجوهر. هاد دي بول هنا كيفرقوا بدي بول في لارجونتي مع وريضه في الوسط. النسله ديالو جايه بحال شكل شي غورميت رقيقه. فيها عباره تقريبا على هذا 4 ديال الريالات، مع هابط هنايا بحجارات، حجره دوغي وحجره ديال الجوهر. متوفره فيه السوطوار، ومتوفر فيه كذلك الغورميت. حتى موج من بين الابيض والدوغي، عطيه واحد اللمسه خاصه. فهو كيبقى ب 850 درهم اوليو ديال 180. نمشيو لموديل اخر. هذا الموديل هذا فيه العقيق بالكري والكحل، حتى هو فيه وريضه، عقيقه كحله وعقيقه كري. هذا هو السوطوار ديالنا، حتى هو فيه 4 ديال الريالات مع العقيق داير بهم حجر كحل وكري.
وهنايا لتحت فيه غير العقيق. فالثمن ديال هذا هو 150 كذلك اوليو ديال 180. كذلك لاشين ديالو بحال شكل كورميط وهي رقيق. نمشيو لهذا الموديل هذا فيه دي بول بالارجونتي الدوغي والبرونز. هذه هي الكورميط ديالنا، السنيسل ديالها بحال شكل شي كورميط رقيقه. فيه هاد الرياله هنا في الوسط، حجرات دوغي، وحده ارجونتي وحده برونز. وهذا هو السطوار، فجاي واحد بالحجرات وفيه هذا الموتيف ديال البوندونتيف نازله في الوسط. هذا كيجي هائل مع السيرتو مع العصري، نقدروا نلبسوه حتى مع البلدي. الثمن ديالو هو 150 اوليو ديال 180. نمشيو لهذا الشكل هذا اللي فيه غير حجرات بالكحل، فيه كذلك هذا الريال في الوسط ودايرين به حجرات في النوار. هذا هو السطوار، تصوي فيه 4 ديال الموتيف، وجي هنا داير غير بالعقيق. فهو كيجي بهذا الشكل. الثمن ديالو كذلك هو 150 اوليو ديال 180. فهو كيجينا مع الرومي ويجينا مع البلدي اللي كنا لابسين شي سكاشطه في النوار. موديل اخر، هاد الروميات هما ديال الخميسه متوفرين عندنا في دو كولور. فكاين هذا اللي فيه دي بول بلو بلو الدكعه ديال البلو وفيه خميسه وفي الوسط. هذه هي لاشين ديالها، عباره بحال شي كورميط رقيقه. وهذا هو السطوار ديالنا، فكيجي زوين هاد التموج ديال هاد الكولور اللي فيه. يجي شكلو هائل بزاف. داير ب4 الخميسات. كذلك الثمن ديالو هو 150 اوليو ديال 180. كاين هذا الموديل هذا ديال الدكغادي ديال لو غوز، حتى هو موديل ديال الخميسه، حتى هو كيجي زوين كيجي رائع. هاد العقيق اللي فيه داير بحال شي حجيرات ديال الزاج، ماشي عقيق عادي. هذا بلاكور مزيان. فالثمن ديال هذا سون غورميت، الثمن ديالو كيبقى هو 140 درهم.
موديلات اخرين ديال السطوارات. هادو اللي فيهم هاد الحجيرات ثاني في القهيوي، تا هو موديل ديال الخميصه ندير بهاد الحجيره هادي. هذا هو السطوار ديالنا. حتى الثمن ديالو 150 او ديال 180. كاين كذلك متوفر في لو بلو. هاد الحجارات داير فيهم بحال واحد لاطوش ديال الصقلي بلوتو ديال الدوغي. تا هو موديل ديال الخميصه. هاد البلو جاي رائع، جاي زوين. حتى هو الثمن ديالو 150 او ديال 180. ندوزو دابا سطوارات روميه. كاين هاد الموديل هذا ديال الويد. هاد السطوار عباره على اسي، كيجي هكا مدوبل كامل داير بهذوك الويد صغورين. الثمن ديالو هو 100 درهم او ديال 130. كذلك كاين هذا الشكل هذا اللي فيه هاد الوريده ديال فان كليف مع واحد دقيقات صغيورين حجرات. كذلك الثمن ديالو هو 100 درهم او ديال 130. اما هاد السطوار ديال كينزو حتى هو فيه لا بروموسيون. اوليو ديال 150 كيبقى ب 110 دراهم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع بروموسيون جديده.